تشوفني درت نضاضر، عرف راني جبت لك فيديوهات من قاع الخابيه. ودير pause داكشي اللي كدير، اجي تفل حدايا. حليب جودة، ماركة مقودة. شربوا شربك الروضة. حالتكم مدوده. الله يعطيك الصحة. السي يوسف راه كيتهلا فيك. والله يكرم سيدي، هاد الناس ديال أكادير، احنا جينا عندهم وكرمونا. اوا شو غيديك النعاس سي راس الدين. الله يدوم علينا مصاج الماء وهاد الماء. السي عصام. تبارك الله على السي يوسف. حياك الله، نعمه. مصاج الماء. جبتيها في راسك ولد عمي، ديما تعاود. سعدات كامون الكحل، سعدات كامون الازرق، سعدات كامون الابيض، سعدات كامون الشرط ابيض، سعداتكم اللي راكبين على الموتور، سعداتك يا الجزائر. اللي قال ماشي خابه والله ما راجل. بسم الله، معكم رشيد الرميدي من الساكنة ديال دوار حمار، الولفه، الدار البيضاء، الحي حسني. مع خدام مع اي واحد، انا مع صغار مع كبار مع كل شيء خدام الحمد لله. باش تكون بيكالا مكتوب فيها باء بالاحمر باش يعرفونا تيرا ديال الدوله. باء يعني برقاق، باء واحد، حيت انا اول برقاق. لكن 7 المليار في الكره الارضية ما كاينش اللي قال لهم برقاق سال لي انا. الحمد لله، ده افتخار نفتخر به. وبعض الاحيان كنرفع القبعة على نفسي، لانه شوف هادشي اللي تندير فيه خارق للعاده. هذا الا مشى تفرق قوادت علينا، قوادة édition. باء برقاق، الله ينعل باء باء، الله يلا حسن عوانكم. هذا اللي ساكن حداه شو على عينين عنده النسر. هذا ملي كحل يشوف شنو في وسط منا، ولا شنو طائر الزرق، شوف شو على حجبان عنده ملاصقين قدامه كوحل. احسن حاجة شنو هي؟ It's to look like we are just a normal couple, just a boyfriend and girlfriend. But you have this. Got ya. يا شعلوا العافية في نطلب الله هذا الليل ما يطلعش شي ميريكان. تحية خاصة للنظام كاملين كيما شفتوا، هذا هو المقلب. وهذه نصيحة للشباب اللي تيديروا هذا الشيء او تيديروا هذا الشيء، حاولوا تخدموا على راسكم، ان شاء الله الله يسهل عليكم كاملين وعليكم. دعونا مع هذا الدري هذا حتى تصنعوا. شد ال cringe، شد ال cringe، وعيني تكرينجا، وعيني عيني عيني عيني. شنو هاد الخرا؟ شنو هاد الشيء؟ قولي على cringe مقوى. كيفاش دعيو مع هذا؟ مالو مسكين؟ كيفاش ما ديروش هاد الشيء؟ شنو درتو عاد دابا؟ شنو درتو؟ شنو هذا؟ فيلم قصير؟ شنو هاد الشيء؟ عيني ضروني يا صاحبي، تكرينجيت من عيني يا صاحبي. اوف، بقاو فوق الفراغ. خوتي ديروا شي حل، ديروا شي حل دابا. ال reels كتفاجئ، ال reels كتكون جالس ما عليك ما بك، صافي شتي ميمكنلكش تحرك، قاصحة عليك تشوف كتصدق. حنا دابا التعميله مشات لنا عين معاكم. oui. السلام عليكم. السلام صاحبي، يقدر نخلي عندك هاد الحوايج؟ لا خويا، نتحرك نتحرك، فهمتي؟ ما كنتش نتحرك نحل الحوايج. السلام عليكم خويا، واخا نقدر نخلي عندك حوايجي؟ مرحبا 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 اختي. سعيد، اجي جا غنخليو هادو حوايجنا. صافي ما بقيتيش نتحرك. من وجبدا حبيبنا، ندير انا بحوايجك نتايا، انا نتسس عليك نتايا، شكون نتايا تخلصني؟ شنو ندير؟ شنو نربح؟ شنو نستافد؟ السيدة زويونه بعدا شفناها تفاجينا بعدا. مرحبا، خليني تا داركم خليها حدايا، مرحبا ما عنديش مشكل. ايوا مزيان. فيكم. شعلوا العافية في شعلوا العافية، حرقوا دينكم. اوف، اش هاد ال cringe؟ يا ربي نوليو بحال الشينوا، يخرجوا لنا قانون يولدوا اللي ولد اكثر من واحد يخلص ضريبة ولا شي غرامة ولا يخلص شي خرا كحل. يا ربي يا ربي، راه البركة ولات كطير. شنو هي التهمة ديالك اللي خلاتك تدخل للسجن؟ يعني التهمة التهمة ديالي هي خورت واحد الكاوريه، تصيفطوا لي مع مون اكادير. عام ونص، ها كتقولها بحال الشا ما عجباتكش، بحال هاد الموقف في ديك عام ونص ما كانش كاع عليهم يعطيوك عام ونص. خورها وعادي وتكمل طريقك وتعيش حياتك وتخور الثانيه. التخويره هي اللي وقعت لك دابا، جيتي تخور صدقتي مخور، شتي ثانية وحده دات لك عام ونص من حياتك. المشكلة ما كتعيشوش بزاف اصاحبي، المشكلة عام ونص مشات لك في حياتك، ما بقى لك والو.